C'est un élément qui est très important. Dans l'amélioration de l'érection sous les vitraux, il n'est pas influencé par les traitements concomitants des HTA. Il y a déjà des traitements dialogue, l'antihypertension dialogue. Maintenant, on a les vitraux sans aucun problème. بالنسبه للباسيون ديبريمي يعني كنقدروا نرجعوا للمشكل ديال لا ديبرسيون اللي سنا بروبليم اللي كثير بزاف ربما كتشوفوا نتوما الناس اللي كياخذوا لي زونتي ديبريسور يعني شاك جور جو بونس الناس كيجيو كياخذوا زونتي ديبريسور على الانواع ديالهم هذا لو ستريس ولا ان فاكتور اللي كيأثر بزاف في هذا الكوتي ديال الديسفونكسيون ريكتيل لا سيدونتاريتي حتى هي من العوامل وهنا هذا البوان اللي تري امبورطون لان لو باسيون ديبريمي كيحتاج ربما واحد الدعم النفسي وهذا ولكن بالنسبه للتاثير ديال لا ديبرسيون على لا ديسفونكسيون ريكتيل هو كبير بزاف وهنا بالنسبه لي باسيون ils ont bien répondu avec les Levitra d'ailleurs 83% ديال لي باسيون اللي كانوا سو لي Levitra كانت عندهم une efficacité significative بالنسبه لهذا لو بوين اللي تري تري امبورطون لان لا ماجوريتي ديال لي باسيون ربما تيكونوا كاين اللي غادي يكون سو تريتمون افور مثلا سيدينافيل ولا تدارافيل غالبا تيجي كيتشكى تيقول لك راه خديت هاد تريتمون درني ظهري بزاف لي ديسبيبسي لي مو دو تيت لي روجور دو فاس لي تروب فيزيون بالنسبه لي فيترا كتراعي هاد المساله بزاف وبالنسبه لو بروفيل دو توليرونس اللي هو مهم بزاف بالنسبه للعلاقه الجنسيه يعني حتى حنا تنقولوا لي فيترا لي افيكاس مي اوسي افيكاس سور لا توليرونس لاحظتوا مثلا في هاد ليتود بالنسبه لي مو دو تيت يعني لي فيترا كان عنده لو تو لو موان بارابور لي زوت تريتمون اللي كاينين سيدينافيل وتدارافيل بالنسبه لي ديسبيبسي لا ميم شوز يعني مثلا لاحظتوا تدارافيل عنده ان افي كبير على لي ديسبيبسي لي فيترا سي لو موان بالنسبه لي تروب دو فيو سي كازي انكزيستون يعني ما كاينش ما كتشوف كنشاف انسان ما غاديش يجي غدا مثلا يتشكى ويقول لك راه دار لي الدوخه ولا دار لي الضبابه ولا هذا بالنسبه لي مو دو دو لا ميم شوز يعني لي فيترا سي كازي انكزيستون وهذا تيعني ان لي فيترا سي لو برودوي اللي نقدروا نقولوا ان تيراعي بزاف الامور يعني الحاله الجنسيه ديال الانسان من ناحيه ليفيكاسيتي ومن ناحيه لا توليرونس بالنسبه للانتيراكسيون افيك لا نوريتور كاين الانسان اللي تيبغي ياكل مزيان تيبغي ياكل ماكله مثلا كيقدروا فيها دي ماتيغ غرا اي تو يعني ماشي مشكل يقدر ياخذ لي فيترا وياخذ هذاك الطاجين واخا فيه ليزان واخا فيه دونك هذا تيسمح له انه يعيش هذيك لا سبونتانيتي اللي كيبغي والحاله اللي تيتمنى فوالا جو vous remercie pour votre attention merci واش نديرو بريزونطاسيون ثانيه نخليو لو ديبا ابخي ولا نفتحوا لي ديبا سور لي ديسفونكسيون ريكتيل فوالا دونك يمكن نفتحوا لي ديبا دابا ونتكلموا على لي ديسفونكسيون هذا هو العقلي ديال السينوسفير واحد البيت الشعري من اللغه الفرنسيه دير السويتر دير البوق هذا كيقول أبداد سكي غرغاز تغريد سوتلي وسياسي تملتي تيري الفرح أبي فكرة كما كان أساسا l'association malaysia جي جو بونس هذه المساله هذه راه حسن فيها باسكو في هاد لي كا هادو ما يكونش ياخذوا ولكن انا تكلمت على لي زيبرتوندو اللي تياخذوا لي زونتي بيرتونسور ديالهم مثلا كياخذ لونتي بيرتونسور ديالو يمكن ياخذ لي فيترا ما غاديش تكون واحد المشكل ما تكونش انتراكسيون ميديكامونتوز Ils ont des hypertendus qui n'ont pas cardiopathie. Ils peuvent. Alors, pardon, les hypertendus, il y a une différence entre les Levitra ou Tadalafil. Tadalafil, c'est contre-indiqué chez le patient hypertendu non équilibré. Il a que le patient hypertendu n'est pas encore équilibré, le Tadalafil. Par contre, les Levitra n'est pas contre-indiqué chez le patient hypertendu. Équilibré ou non équilibré, il peut y avoir des Levitra. وكاينه مساله اخرى بالنسبه للناس هذو اللي عندهم مشكل ديال لانسفيزونس كاردياك وفي الحقيقه لي تخوا برودوي كلهم ما خصهمش يتعطاو عند لي زانسفيزون كاردياك ولكن او نيفو ديال لا فارماسي في الكونطوار باش غادي نعرفوا مثلا الانسان انه يدي كاردياك ولا لا كنطرحوا عليه جوج ديال الاسئله. السؤال الاول كنقول له مثلا واش يمكن لك تمشى لمده نصف ساعه من غير ما تحس مثلا بدك يضرك او تحس بشي لهجه.
ربما مثلا يقدر يجاوبك يقول لك لا راه ما كاين حتى مشكل، لانه يقدر بعض الاحيان يبغي غير الدواء. كطرح له سؤال ثاني كتقول له واش يمكن لك تطلع حتى للدوزيام ايطاج من غير ما تسخف ولا تشد ديك النهجه. في هذه الحاله الا جاوبك يعني فافورابلومون في لي دو كيستيون، هنا كتكون على يقين ان المريض ان لو باسيون ما عنده حتى شي اشكال ويمكن لك تعطيه مثلا هاد لي فيترا. فوالا. بغيت نرجع لهذا لو سلايد هذا ديال سي فو بيرميتي. هذا لو سلايد هذا هو اللي تري امبورطون، هذا هو اللي غادي يعطينا لا ديفيرونس ما بين لي تخوا برودوي. On est là pour défendre notre produit les Vitra et pour vous montrer les paramètres de jugement باش غنعرفوا هذا البرودوي ولا هذا اللي مزيان. كاينه l'efficacité, شفنا لي chiffres ديال l'efficacité, mais au-delà de l'efficacité il y a ce qu'on appelle la sélectivité. وهاد la sélectivité هي اللي غتعطينا la bonne tolérance. بحال هنايا le paramètre 6 c'est rétine. Si on touche à la P2E6, on aura des problèmes de vision, de troubles de vision. Le paramètre 11. Si on touche à la P2E11, on aura des problèmes au niveau des testicules, au niveau du cœur, au niveau des muscles, etc. Des douleurs lombaires, etc. Donc, plus le produit sélectif il touche que la P2E5, plus on a une meilleure tolérance générale. Nous avons des slides qui fait les résultats, c'est le alors, là, on voit que les Vitra, des problèmes de. Pardon. C'est le alors, il y a les conséquences de la sélectivité. Il n'y a pas de mot de tête بالنسبة لجاسمين pardon c'est que les troubles de vue, il n'y a pas de problème. Les Vitra fait les troubles de vue. Parce qu'on ne touche pas à la P2E6. Il n'y a pas de problème. C'est les mots d'eau. Les mots de dos, on touche la P2E11. Lorsqu'on touche la P2E11, on a des problèmes au niveau des mots de dos. Il montre la sélectivité du produit. Donc plus on est sélectif, plus on a une meilleure tolérance générale. Il y a des questions. Combien de fois par semaine? Le dosage, c'est une bonne question. Le patient a 24 heures. 24 heures يمكن ياخذ نقطة Chaque jour. ماشي مشكل. Le risque كاين ملي الباسيون يدير سور دوزاج. مثلا انا باش ياخذ ميليغرام يقدر ياخذ دو كومبريمي هذاك اللابس دو طون ديال 24 heures تكون شويه صعيبة. باغ كونتر الا خدا 24 heures ياخذ 24 heures كثيرة. ربما هذه الابجديات ديال الخيار الفرنسي بالنسبه لكم، ولكن كيف ما كانت حاجه من الكتب على شي مسائل اللي هي تقنيه بزاف بالنسبه لهذه الباثولوجي هذه. لا لا غير شويه سمحوا لي راه الصوت عندي شويه كاين. اذا سي كوا لا سيبرو اكس ار. اكس ار بالانجليزيه يعني اكستندد ريليز، ça veut dire en français libération prolongée. L'indication de choix de la Cipro XR est la cystite simple non compliquée. Les la cystite simple non compliquée. Oui, mais attendez, on va vous dire que هي الحقيقة واحد المرض اللي هي بروند وجينيرالمون يعني كتسو مانيفيست با اون بولاكوري، لا كتمشي بزاف المرات للطواليت كيكون دي دولور يعني لومبير وكتكون لا كونسونطراسيون ديال لي جيرم في لي زيورين اللي ديباس 10 puissance 5 par millilitre. يعني